السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله غادي نشرحوا في هذه لا فيديو يعني 3 termes concernant l'organisation, le métier. اول واحد لو ميتيي، الثاني غنشرحوا لا ميسيون، والثالث لا فيناليتي. فوالا دونك انا غادي نبدا نشرح هادشي، يعني ماشي كنشرحو باش تحفظوا نتا ولا انتي اللي كتفرج فيا، كنبغي نشرحو باش تخرج بيه دي باراغراف. من كيعطيك ان باراغراف كيعطيك دي كيسيون، يعني ماشي كيسيون ديريكت، دي كيسيون دو ريفليكسيون. يعني انا كيف غنشرح لك كيفاش، وانت باش تسهل عليك المأمورية تخرج من لو تكست. فاهمين؟ دونك نبداو بلو ميتيي. سي كوا ان ميتيي؟ ملي كنقول ان ميتيي، مثلا انت عندك واحد لونتربريز، اشنو كتعرف دير هذوك لونتربريز؟ اشنو هو لو سافوار فير ديالك؟ اشنو هي لا كومبيتونس ديالك؟ دونك انا وكنشرح لك لو ميتيي قلت لك دو مون سبيسيفيك دو لورغانيزاسيون. قلت لك لو ميتيي، قلت لك اشنو هو لو سافوار فير، قلت لك اشنو هو لا كومبيتونس. يعني ملي كنقول لك لو سافوار فير بارابور لي زوتر اونتربريز، يعني كيفاش؟ اشنو كدير انت؟ اشنو كتعرف؟ اشنو هو كاسكو سي طون اوفر؟ اشنو هو لوفر ديالك؟ يعني اشنو كتعرض لهذوك لي كليون؟ هذه اول حاجه. لا كومبيتونس ديستينكتيف. شنو هي لا كومبيتونس ديستينكتيف؟ اللي كتميزك على لي كونكيرون ديالك، يعني لا كونكيرونس، المنافسه ديالك او سان دان مارش. هادو هما جوج حويجات اللي نبغيك تفهمهم في لو ميتيي. لو سافوار فير يعني اشنو كدير لونتربريز ديالك، ولا كومبيتونس ديالها اشنا هي الكفاءة ديالها، يعني ديستينكتيف بارابور دي زوتر اونتربريز. فوالا دونك ندوزو لا ميسيون. بالنسبة لا ميسيون، يعني من كنقول لا ميسيون يعني لو رول دو لونتربريز. كاين بليزيور رول، يعني رول دو ريبارتيسيون، رول دو برودكسيون، حيت هي كدير لا برودكسيون دي بيان اي سيرفيس. غادي نشوفو حنا لو رول ديالها، ولكن غنشوفوا اشنو كدير. يعني من كنقول لا ميسيون، من يكون قدامك لو باراغراف نشوف لا ميسيون ديالها. يعني لا ميسيون يعني شنو؟ انا كليون كندير لا دوموند دان برودوي، هي كدير لا ريبونس باش كدير واحد لوفر. هذاك لوفر واش هذيك لوبيراسيون دا انا كندير لا دوموند هي كدير لوفر، هذه سي اون اوبيراسيون ديال دوموند ريبونس. يعني داك لوفر راه هو لا ريبونس او كوا لي زاتونت ديالي انا. اش كنتسنى؟ هي كتبغي لونتربريز ديالي لا ساتيسفاكسيون دو مي بوزوان، يعني هذاك الشيء اللي كنحتاج، سكو جو نيسيسيت، يعني كاع لي بوزوان اللي كنحتاج انا. لونتربريز كدير لهم لا ريبونس باش بلا ميسيون ديالها. يعني كدير سوا دي بيان سوا دي سيرفيس سوا على حسب. دونك لونتربريز كدير لا ريبونس باش كما قلت او اتوند دي كليون باش دير لهم لا ساتيسفاكسيون بلي بيان اي سيرفيس. من بعد غادي ندوزو لا فيناليتي. فوالا لا فيناليتي، قبل ما نجبد لا فيناليتي كاين واحد دو تيرم كيتشابهوا مع لا فيناليتي اللي هو لو بوت وعندنا لوبجيكتيف. المهم غنبغي نفرق بيناتهم، هاد لا ديفيرونس اونتر لو بوت اي لوبجيكتيف. كنقولوا لو بوت يعني واحد، لو بوت يعني الفرق بينه وبين لوبجيكتيف كيكون او نيفو دو كونتيتي. لو بوت كيكون نون كونتيفيي، يعني كيكون تيرم دو كاليتي. مي لوبجيكتيف ça dépend au niveau de quantité، يعني نقدر نحسبه mesurable. لو بوت لا، نون mesurable. هذا هو الفرق بين لو بوت و هذاك و لو بوت و لوبجيكتيف. دونك لا فيناليتي راه اشنو هي لا فيناليتي بعدا؟ يعني كما قلنا لا فيناليتي اشنو اللي غادي توصل ليه لونتربريز، يعني اشنا هي لا كيوريوزيتي ديالها، اشنا هي لي زومبيسيون ديالها، يعني الطموحات ديالها فين باغي توصل، يعني باش تحقق هادوك لي زوبجيكتيف. دونك بور اتاندر لي زوبجيكتيف سويتي. فاهمين؟ دونك
هي بطريقه اخرى اللي كيما كيقول كلشي يعني لا غيزون ديتر دو لونتربريز هي علاش لونتربريز بوغ اتيندر لي زوبجيكتيف علاش يعني دخلت لونتربريز بوغ رياليزي دي زوبجيكتيف بوغ اتيندر دي زوبجيكتيف فاهمين دونك هادو هما لي 3 تيرم دونك ما كان قبل ما نسالي هاد لا فيديو كيما قلنا عندنا في لا فيناليتي عندنا سوسيتال وعندنا سوسيال وعندنا ايكونوميك نبداو بسوسيال عفوا نبداو بسوسيتال سوسيتال عندها علاقه يعني اون غولاسيون افيك لا سوسيتي يعني اشنو تقدر اشنو هي لا فيناليتي لي سوسيتال يعني مثلا on peut diminuer le taux de chômage on peut يعني لو فير بوفوار on peut ماشي ديميني حيت ما يمكنش تحيد البطاله راه كاينه كاع في العالم كامل كاينه البطاله في اي بلاصه كاينه البطاله donc on peut diminuer le taux de chômage on peut protéger l'environnement écologique يعني في لا سوسيتي ندوزو سوسيال يعني هادشي اللي كداوي فيه في السوسيتال يعني ليكستيرن يعني اور لونتربريز يعني ما داخلينش حنايا في لونتربريز يعني في لونتوراج ديالنا من كندوز سوسيال يعني لانترن دو لونتربريز لونفيرونمون انترن من كنقول لونفيرونمون انترن يعني en relation avec le personnel يعني comment créer un climat personnel au sein de l'entreprise donc le climat social كنشوف الثالث اللي هو ايكونوميك قلت سوسيتال سوسيال ايكونوميك ايكونوميك يعني ce qui veut atteindre l'entreprise كيفاش ce qui veut atteindre l'entreprise يعني انا راه داير واحد لا سوسيتي راه بور بيت لوكراتيف يعني باغي اسيغي واحد لا رونطابيليتي باغي واحد لو ديفلوبمون باغي ندير pour conquérir un part au sein de marché يعني كاينين بزاف ديال الحوايج pour survivre دونك كاين بزاف ديال الحوايج دونك انا هادشي كامل اللي قلت لك يعني ما كنقولكش حفظو ولكن يعني كيكون عندك باراغراف غتخرج منها دي دوني باش تجاوب فيهم كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي قلت لكم ومرحبا بكم ان شاء الله في فيديو اخر ديال لاناليز صوت يعني غيكون من بعد هذا وغيكون حتى واحد اخر ديال لا بلانيفيكاسيون